أيها الراقد في عليين، لروحك السلام ولجسدك المعمد بطهر الشهادة نلتمس منه العفو والعذرة. فقد ضاقت الأرض وتقطعت بنا السبل وأسكناك ها هنا بعيدا عن منارة الشهداء، منفردا في جنتك وعذرا من ضوضاء المدينة وأبواق السيارات. أرادت حكومة الاستبداد أن تجعل من دمائك الطاهرة فتنة بين الأحرار وتهمة جاهزة لإخوتك الثوار. وكلما تنفس الصبح وأشرقت شمسه بخشوع الزاهدين، تحضر أمك ها هنا تزرع في تربتك الرياحين الندية، تجثو بقربك وتمسح وجهها بدموع الرضا وتحدثك عن خلو البيت، من رائحتك، من ضجيج ثورتك. تعاتبك لما لم تودعها يومئذ، وأنها أعدت لك طعامك المفضل ولم تأتي على موعدك. تحدثك عن حركاتك يوم كنت صبية، عن مشاغباتك في المدرسة. تذكرك بابنة الجيران التي كنت تنتظرها كي تكبر، عن عشقك لجدائلها الطويلة. وكلما قرع باب البيت تتخيلك تدخل عليها، تجلس في مكانك المفضل. تحدثها عن أحلامك وأعمالك وعن أصدقائك، وتقول بدموع سخية: كيف كبرت بهذه السرعة، وكيف كبر الوطن بعينيك. ذكريات عمري تختصر بلحظات ألم. فراقك صعب يا ولدي، ولكن الهدهد أتاني ببشارة الخلود لروحك، لتكون علما في رأسه نار يستنهض همم الأبرار. كلما عصفت رياح العنف لقمع نزق الثوار، روحك الثائرة عرفت رفيقها الأعلى واستكانت للخلود. والموت لنا إن رضينا بذل الطاغوت. تمردت الأجساد وكبرت الأولاد وحطمت الأقياد، وبنور خطاك تتحرر البلاد. ومهما طال الليل ستشرق شمس الحرية، ستشرق شمس الحرية.